حركة 20 فبراير. هذا راه اللي خرج الشعب، كتهضروا بسميتو ما كتهضروش بسميتو، لانه هو مجرد الفريق الوطني ربح خرج، ما قبط لا كريمة ولا هم يحزنون. هذا هو الشعب، ما تهضروش بسميتنا. شو الشعب، شو الشعب. نقول لكم واحد الحاجة، ما بغيتش نعرف انا باغي الفتنة، ربي ما بغاهاش، ما بغاش ربي الفتنة. بغا محمد السادس يكون ملك وعاش الملك، يؤتي الملك من يشاء وينزع الملك من يشاء. اقسم بالله ساحة الهدي سميتوها ساحة التغيير، هي ولات ساحة الانتصار. وعاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، عاش ومغاربه حتى الموت. الاخوان باش يقسموا الفيديو ديالنا اللي غادي ينزل اليوم، وعقلوا على هذا الفيديو مزيان، وعقلوا على مكناس، لحقاش مكناس كانت دائما هي المنبع ديال الثورات الحقيقية. كنفكركم بوفكران، معركة بوفكران. اليوم الشعب المغربي والمكناسي بالخصوص كيأكد لكم حاجة وحده، كيأكد لكم الايام. حنا السي حركة 20 فبراير المغاربة كلهم كانت متفقه معاك، واني نهار فاش هضرتي على المطالب الاجتماعية اللي بصح محتاجين لها حنا المغاربة، وان نهار فاش بديتي تقيس النظام المغربي ديالنا شخص الملكية ديالنا، هادشي اللي ما نسمحولكش به. هذا راه غير انتصار، عين صاحبي، هذا راه غير انتصار. نقطة نظام، نقطة نظام، نقطة نظام. حاجة معروف بعزيز المكناسي في اليوتيوب، ياك؟ دابا من لاديستي انا اللي كتسمعوا عليا، من لاديستي، من لاديستي انا ديما كندير الفيديوهات contre في لان هذا الشعب هذا ما عطاوش لا كريمة، خرج مجرد المغرب ربح. يعني حنا وطنية عندنا في الدم، وطنية عندنا في الدم. لا يشرفني ان اعيش مغربيا بدون محمد السادس. oui نقول لك حاجة، نقول لكم حاجة، لحقاش حنا طولنا في هذا الفيديو وقيله من نهار فاش بدينا معكم في الحلقات ديالنا في الفيسبوك، وغادي تكون هذه اطول حلقة. لحقاش شوفوا الشعب اليوم، الشعب كينتصر اليوم، الشعب هذا غير انتصار عباد الله في ماتش الكره، خرج المغاربة انتم. وقالوا محمد السادس نهار فاش تقيسوا النظام المغربي كونوا اكيدين ان هادو اللي خارجين بالرايات غادي يكونوا خارجين بالماء القاطع، وغادي يكونوا خارجين بالهراوات، وغادي يكونوا خارجين بالسيوفه. اي واحد يفكر انه يقيسنا بالنظام المغربي هذا مؤسس. هيا هذا هو مؤسس، هو مؤسس 20 فبراير، هذا من مؤسسي حركة 20 فبراير. ولكن بغيتكم تقولوا سقط النظام، ها هو قلب عليكم. اليوم كان السي رشيد اسم الموسيقية ديال الاخوان اللي تجمعنا ومشينا للرباط وقلنا يحيى الملك قدام البرلمان وبغينا نخترقوا البرلمان، وقلت لنا علينا بلطاجيه. نقول لكم حاجة، شوف هذا الشاب تلاقيته صدفة، اسمعني الله يرحم باك. سؤال، حركة 20 فبراير كتمثلك شوية؟ لا نقول لك واحد محمد السادس هو كلشي، وهذا بيس خويا، وهذا عطيته الرشوة انا تا هو، ها هو قال راسو الشاب، ها هما خويا شكون اللي كيسال؟ ها هو رشيد، ها رشيد، رشيد سي الاخوان، هذا السي رشيد هذا هو اللي كنذكركم به وتتعرفوه في الفيديوهات ديالو في اليوتيوب، انه هو مؤسس حركة 20 فبراير، مكناسي هو اللي كان من المؤسسين النواة الاولى ديال تاسيس 20 فبراير. اليوم كنأكدوا حاجة وحده، اننا حنا مغاربة. هذا السيد اليوم كان في الاجتماع الرسمي في الرباط ديال مؤسسين حركة 20 فبراير، كان وقال لهم انتم راكم فاشلين في التنظيم. لحقاش حاجة وحده، المغربي راه تيبقى مغربي، حنا راه ماشي مصريين، حنا راه ماشي ليبيا، حنا راه ماشي حتى شي شعب في العالم، حنا كلهم كيجيو المغرب وكيدوخوا، حنا كلهم الشعوب العربية حتى الاجنبية منها كلنا شنو؟ فيفا محمد السادس، اطفال ينادي عاش الملك، عاش الملك، قولوا عيش محمد السادس، قولوا عيش محمد السادس، عيش محمد السادس والاسرة الملكية، طلبوا حنا الشعب في قلبنا. عاش الملك. العز خويا العز. احنا ما تنقبطوش العيالات ونديروا بهم التمثيل ويصيفطوا الاولاد باش يضربوهم البوليس، حنا تنقولوا لهم عاش الملك. نتوما كديروا التمثيل وهذاك التمثيل الوطني عندنا في الدم حنا، بلا فلوس بلا والو. سالب هذه، سالب هذه. ماروك مغاربة حتى الموت. وطنية عندنا في قلبنا، محمد السادس عندنا في قلبنا. Vive le Maroc، vive le Maroc. مغاربة نقولوا عاش الملك في قلبنا. عاش الملك، عاش محمد السادس. هما الناس اللي واقفين هما دورنا معاهم يا. تا هما قلنا لهم قولوا تيبغيو الملك لله. مغاربة حتى الموت. مغاربة حتى الموت. قال البيك غنى عليها البيك. البيك قال لكم مغاربة حتى الموت. عيش محمد السادس. هما اللي خلقوا الثورات في المغرب. وشوف وانا بلطجي وافتخر. يلا يلا وافتخر، مخزني وافتخر، مغربي وافتخر. عاش الملك. ومغاربه حتى الموت.